السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، نتمناكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير. يا وجه الخير، فيديو جديد ويوم جديد مع منال الجبلية. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. صباح الخير عليكم القرقاعات ديالي واللوزات والتميرات والوريضات. صباح الخير عليكم الامهات ديالي العزاز، لهلا يخطيكم عليا. تصبحوا وتربحوا، تصبحوا في الخير والتيسر، يخلي لكم الصحيحة، يخلي لكم الضو ديال العوينات والرجيلات. يلا اخوتي العزاز، كيف صبحتوا؟ مزيان، نتمنىكم تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير. ايوا بديت معكم الروتين ديالي من ديال الفرش. المهم الروتين ديال الصباح، الدراري مشاو للمدرسة. ايوا اختكم هنايا فطرات ودخلت لهذا البيت نجمع هنايا الغطاوات، وعاد نخرجوا عاوتاني نشوفوا شنو ما نديروا الغدا. كل نهار والرزيق ديالو، مني انوض في الصباح ما تعرف النهار ديالك كيفاش ما يسلك، واش ما يسلك بالحويجه مزيونه ولا بالحويجه على قد الحال. كل صباح والرزيق ديالو، والله الرزق ما تعرف منين يجي. خاصنا غير شوية ديال الصبر وشوية شوية ديال اتساع الخطر. وهادشي اللي كاين. بلو صافي عليا هذا المونتاج. صافي هنايا راني نجمع هاد البيت هو الاول، نجمع الفرش. هنايا كنت فطرت ساليت، دخلت جمعت الفرش وصافي. ما نمشي نشوف واش ما نصاوبوا الغدا. بقاو معايا، نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. انا نبارطاجي معكم اللي كان، يعني ما نبغيش الصراحة، ما خصنيش نتخلى على القناة ديالي. الا تخليت عليها غير واحد السيمانة ولا غير واحد السيام، راه كلشي ما يبقى لا سوايع، الاسهم يهودوا، كلشي الصراحة يهبط، وحتى اليوتيوب الصراحة ما بقاش يديها فيه. وإلا بقيت بحال دابا نحط الفيديوهات، اليوتيوب يقترحني عن الناس وحدين اخرين ويدخلوا عندي الناس جدادين. الله يدخلكم في الخير والتيسير، الله يرحمكم الوالدين. الا كنت عزيزه عليكم بارطاجيو معكم هذه القناة، الله يحفظكم، وما تنساوليش ديك ال like، الله يجازيكم بالخير. وتنشكركم كاملين كاملين على التعاليق ديالكم، الله يحفظكم، الله ينوركم. تنشكر واحد الاخت هذه فاطمة، تنشكرها بزاف على الكلام ديالها المزيون واتبعني ديك السيدة. الصراحة ديك السيدة انا ما نعرفاش نهار الصراحة بديت هذه القناة، هي دخلت لعندي، كتدخل عندي الصراحة في هذا في ال live، ملي كنت انصاو ال live كتدخل عندي بزاف. ودابا ملي بديت نحط الفيديوهات، مسكينه ادخل لعندي وادخلي لي التعاليق واتفهمني وادعي معاي. شكرا ليها بزاف بزاف هاد الاخت هادي، وانشكركم كاملين بكم، يعني كلشي. وانتمنى الاخوات اللي كانوا معاي، اياتي هذيك اللي من اسبانيا، وخديجة اللي من برجيكا، والناس ديال واحد جوج الناس ديال حتى هما من اسبانيا، تنشكرهم بزاف. نتمنى بعدك هاد جوج الناس هادو، نتمناهم الصراحة يرجعوا يدخلوا لعندي ويبداو يتفرجوا فيا، الله يحفظهم. ما عرفتش علاش ما بقاوش يتفرجوا فيا، لان كانوا يدخلوا عندي ال live بزاف، وحتى ملي كنت نحط الفيديوهات الاولى كانوا يدخلوا الصراحة يخليوا لي التعاليق، كانوا يتفرجوا فيا. الا كانوا يسمعوني نتمناهم يرجعوا لعندي القناة. وحتى واحد الاخت سميتها سوسو، حتى هي نتمناها حتى هي تدخل عندي، تولي زعما عندي القناة وتبدا تخلي لي التعاليق ديالها المزيونه. يعني بزاف بزاف ديال الاخوات اللي كانوا معاي في القناة كانوا يعلقوا لي، ما بقاوش الصراحة واش ما المهم واش ما بقاوش معاي ولا يتفرجوا فيا وما يخليوليش التعليق. هادو الاخوات اللي اندوي عليهم كاملين الصراحة على برا، يعني مقيمين على برا دي في الخارج. نشكرهم بزاف، والله يحفظهم والله ينورهم. وتحية الناس ديال فرنسا حتى هما يتفرجوا فيا، شكرا لينا بزاف، الله يحفظهم. يعني عندي الناس على برا مزيانين، والله يعمرها سلعه، ويتيخوا فيا ويبغيوني ويتفرجوا فيا. وحتى خوتي اللي هنايا ودي في المغرب حتى هما نشكرهم بزاف واحد واحد، الله يحفظكم الله ينوركم، ما تخسروا والو، تفرجوا فيا وديروا لي ديك ال like. وسمحوا لي لا طولت عليكم الهضرة. هنايا جمعت البيت صافي، دوزت واحد التشفيفه خفيفة، وهنايا كنت راده الصراحة الحمص يطيب صافي. هنايا طاب الحمص، كنت عملت له الشرب ديالو، المهم التوابل درت له شوية ديال السكنجبير والخرقوم وشوية ديال الابزار والكمون والثومه وخصبور ومعندلوس وصافي والزيت. وهنقفل عليها. هنايا انا كنت راداه مقبل، خليته حتى تسلق وعاد عاوتاني درت له الشرط. صافي هنا كنا جبنا واحد نص كيلو ديال الحوت، هذا الشطون غنخصلو وغندير له واحد الطريقة يعني ساهله، غير هي عندي شوية هذا شوية عندي المقله الصراحة. هاد المقله ما عرفتش الدراري واش حكوها لي بديك الحلفه السلك، رجعت الصراحة دي هي تاع السقلي. صافي انا جبت هنا نص كيلو لان الدراري النص صراحة ديال ولادي ما يبغوش ياكلوا لي الحوت، لا داك الشيء وت ما عندي لاش يبقى لي تماك. جبتها نص كيلو ما نخصلو مزيان. تبارك الله الحوت دابا موجود ما شاء الله، الحوت دابا موجود وحتى الاثمنه الصراحة مزيانه، خصوصا هنايا في النواحي هنايا فاس. الصراحة الاثمنه ديال الحوت الصراحة مزيانه، والحوت فن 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 غزال ما شاهدكم فيه، خاص غير الصحة والسلامة وخاص الفلوس، هادشي اللي كاين. صافي غنغسل هنايا الحوت، وكنت هنايا كنت راده له الشرموله. صوت هنايا راكم عارفين الشرموله ديال الحوت، ولكن انا ما بقيتش زعما نصاوب غير الشرموله ديال الحوت اللي انصاوبو عادية ديال الفلفله حمراء والكمون والثومه، جات ندير فيها التوابل كاملة. ان الطريقة هذه الصراحة علمها لي خاي اللي انشكرو بزاف، الله يحفظه والله يخلي له الصحيحة ويفتح عليه الابواب الخير يا ربي امين، هو وخي الاخر الله يفتح لهم الابواب الخير هو والجميع المسلمين يا ربي امين. هاد الطريقة ديال الحوت ديال الشرموله، يعني التوابل كاملين، السكنجبير، الخرقوم، اليبزر، الثومه، المعندلوس، الأصبر، هذا الأصبر هذا قابس، يجي به الحوت غزال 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 والله العظيم. بديت نصاوب هاد الطريقة هذه، راكم عارفين الامهات ديالنا ولا حنايا اللي كنا نديرو الحوت كنا نديروه عادي غير بالثومه والاصبر وهذا والكامل والفلفله حمراء صافي والحامض. دابا لا، دابا ملي بديت ندخل الصراحة هاد التوابل هادو، بدا يجي الصراحة يجي الحوت لذيذ. المهم جربوا نتوما الطريقة وشوفوا واش الحوت ديالكم ما يجي لذيذ ولا غير انا نقولوا صافي. صافي هنايا خصت الحوت صات شوية ديال جافيل تماك باش تحيد الريحة ديال الحوت. هنايا الشرموله ديال الحوت هي عندي ما نعصر عليها غير واحد الحامضه، انا قلت لكم التوابل كاملة والثومه وصافي. هادشي اللي كاين. غنشرمل الحوت ديالي مزيان وغنخليه يدخل فيه ديك الشرموله، وعاد من بعد نوريكم الطريقة. الصراحة الطريقة هذه مزيانه بزاف، وحتى الناس اللي ما يبغيوش الحوت فيه الزيت، اللي مرادين هيثا المهم ما عرفتش انا ديك السمية، نسيت السمية ديال كيريستونو ولا كيرستونو. المهم سلكوا سلكوا لا بديت نهضر ما نجيب لكم واحد اللغة من الجابون. المهم الناس زعما اللي منع عليهم الطبيب زعما الزيوت هي هذيك، سيروا على بركة الله. هنايا جبت المقله اللي عندكم، سواء المقله هذه ديال اللي كنا نصاوبوا فيها البغرير ولا شي، غير هي المقله ما تكونش صراحة ادلد للساق، خاص يكون المقله فحال هذه. انا المشكل هاد المقله هذه ولادي كانوا حكوها لي بالحلفه السلك، تبارك الله عليهم ملي يبغوا يخصلوا لي المواعين يجبروا واحد حلفه السلك حداهم اللي كان يحكوها بها. هنايا دهنت المقله ديالي غير بشوية الزيت، وغادي نجيب هنايا الطحين، سواء كان عندكم شوية ديال الطحين حرش او الفرص اللي كان، هنمرمد فيه ديك الحوت. المهم نمرمد الحوت بديك الطحين ونبدا نستفها في هاد المقيله. هاد المقيله راه حنا دهناها بالزيت، ها ما نستفو وانتم ما تشوفوا ما نديروا على البوطه. انا قلت لكم الا كانت المقله عندكم ما زعما ماشي ادلاد للساق، ما يجيكم الحوت ديالكم داير والشكيل ديالو مزيون. انا المقله عندي الصراحة ادلاد للساق. صافي هنايا بعد ما ستفتو ما نديروا على البوطه، العافية تكون هاي، انا نوريكم العافية تكون ها مهيله شويش، وغنخليه حتى يبدا يتحمر راسو من الجناب من الوسط، ساعة ساعة ميلوا المقله ديالكم ميت على الجناب. غنجيب واحد اليد، واحد الغطايه ولا اللي كان باش تقلبوا بها. هانتوما شفتوا المشكل اللي عندي انا، عندي المشكل ديال المقله ادلسه. الا كانت المقله ديالكم ما ادلساش هيجيكم الحوت مخير مخير مخير، يجي الحوت ديالها ما يجيش اولا شارب الزيت، ما فيش الزيت نهائيا، ويجي هيثا بديك الطحين اللي انصاوبوه وشوية ديال الزيت، يجي الحوت ديالو مقرمل ويجي لذيذ. ما يجيش المهم ما يجيش كما نصاوبوه في الزيت، يجي زعما عامر الزيت، يجي ناشف ويجي لذيذ. غير جربوا هاد الطريقة والله العظيم الا مخيلة الطريقة هذه عجبتني انا. يجي بها الحوت لذيذ وبلا ما نضيعوا الزيت ولا شي حاجة. انا قلت لكم غير المقله اللي عندي فيها المشكل. صافي هنايا الحوت ديالي طاب. دابا كنت نغرفو باش نتغداو. نمشيو دابا نتغداو. كانوا الدراري جاو هذا كانوا الدراري جاو يقراو، زعما كانوا يقراو وجاو كانوا في المدرسة وجاو. المهم هذا الفيديو ديال البارح ديال الاربع، انا ندير لكم المونتاج باش يتحط لكم ان شاء الله هاد العشية. صافي هنايا غنغرف هنايا هذا الحمص وغنمشيو نتغداو. اللهم اديمها نعمه احفظها من الزوال. ما شاركت معكم حتى حاجة واحدة اخرى، انا هادشي اللي شاركت معكم كما قلت لكم نشارك معكم داكشي البسيط المتواضع، كما زعما كما تنوض المراة المغربية في الصباح كيف تدوز النهار ديالها. انا نشارك معكم بلا نفاق بلا زواق بلا حتى شي حاجة، وربي هو اللي شاهد، ما انزيد ما انقص. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم، واللي وصل معايا حتى لهنايا الله يحفظه والله ينوره والله يجعل كل خطوة بالميزان لحسناتكم يا ربي امين. الله يجعل كل خطوة، كل ما دخلتوا لهاد القناة وخليتوا لي ال like، الله يعطيكم ما نويتو في الخطر ديالكم. والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.